بسم الله. دابا حنايا في المدينة المهجورة احولي. هادي 10 د الليل. الجامع ولا داخل. خلينا الدخلة ديال ميدلت مورانا، نتحركوا ان شاء الله في الطريق ديال احولي مبلادن. et voilà مبلادن. الطريق مجبده، المدينة المهجورة. الشاف غنسولك الله يحفظك، لا camping هنايا فين كيخيموا كاين؟ لا كاين غير les auberges اللي كيجيو كيطلعوا للاحولي ولا عاد كيهبطوا لهنا ولا شنو؟ لا كيهبطوا للاحولي هي الاولى. تما فين كيجلسوا كاين، تما فين كاين كاين. الله يرحم الوالدين. ما كاين مشكل. الله يعاونك. هيا مش كمان تصور هذا الموطور. الله يا مرحبا. اجي صورنا خير رشيد. ولد المنطقة احولي ولا من بلادن؟ احولي. احولي هذه ولد المنطقة، ولد هنا. ناري تربس. السلام عليكم. السلام. مزيان شحال لاباس؟ ما بقالاش بزاف. احولي صافي. كاين الديور تما ولا؟ هو اللي مهجورين. ما كاين ساكن حتى واحد تما. كاين الخدامة ديال الكولونيات. ماذا أفعل هنا؟ أوه واو. ها؟ هادي 666 درجة. قالها لي يعني من هنا كيطلعوا لهاد الدروج هادو، كيطلعوا لداك الجبل. من هنا تيطلعوا للجبل اخويا. كاين الدور عاد بالموتور تدور انت تلقى واحد الجامع، واحد المكان تما خالي، تما تيجلسوا عاود تيطلعوا على هاد السلالمه عاوتاني من الفوق. وشحال ديال الطريق؟ ما كاينش حتى ربع ساعة ولا غنطلع الدروج حسن. الدروج باش تصور داك الشيء. تلقى واحد البلاصة تلقى تما. غنوريها لك من هنايا تما فين الا بغيتي تصور هاد. صافي الله يرحم الوالد. غندوزو من هنا جهة الجامع. No way. وصلنا للمدينة المهجورة مبلاد. تنطلع للفوق عاد يبان واحد ال view. حطيت la moto هنا la tente. نتحركو نشوفو البلاصة كي دايرة. دابا حنايا في المدينة المهجورة احولي. احولي. نطلعوا ان شاء الله للدور الثاني. انجي كتسناو تقريبا واحد 600 درجه. 666. 666. 666. مدينة الاشباح. عرفتي هذيك la région، هاد la région ديال الخدامة خصوصيه. كاينين الفيلات والهي ديال ما راه الا جيتي تواجه معاه وتعرف الحقيقة وتعرف ما يتقبلكش كاع اللي في المدينة ولا خارج المدينه. بحالاش؟ اسطوانة كبيرة فهمتي. دزنا هاد 600 درجه. احولي كي كتبان من الفوق تقريبا. دابا حنا على ارتفاع ديال 1200 متر. الناس فين هابطين؟ هاي هاي شوف هادي واش كانت قشرة الشلة ديال العسكر، ديور ما مسقفينش، قدام مهجورين. عرفتي هذيك الديور باش فهمت؟ من الفوق هذوك راه تيطلعوا الماء، بومبات ديال الماء. بومبات ديال الماء من المغارة، من المغارة. دير الفيديو هكا انا نبقى نشرح لك. هذوك الديور اللي بعد لهيه هذوك راه installation ديال الماء، بومبات تيدخلوا من المغارة التيوات تيخرجوا الماء من تما. وكاينه واحد الدار راها معزولة راها بوحدها. هذيك تما فاش يخرج هذاك الاكسجين، فاش يطلع هذاك اكسيد الكربون، واحد المغارة سخونة تطلع هذاك الفوار. فهمت. بحال البراكين. فهمت. غير السخونيه تطلع من تما. وها هي ديك الاخرى. كاين واحد الدار واحدة اخرى لديك. هذيك حتى هذيك راه حتى هي من هذيك ديال الضو فيها. كترتاح. سير اعوام، سير اعوام عاود. دور الناس مهجورين. واو. شاخ. اوه. واللي هنا مدينة بقاو فيها غير الصور ديالهم. خير كبير هذا صاحبي، الله يجعل ربي ديما انا بعفو. الجامع ولا داخل كيبان مهجورة. القرآن، الوضوء. الشتجات تبارك الله. عمري طلعت لشي صومعة الجامع، طلعت لهاد الصومعة الجامع اللي مهجورة. واو فيو 360. يب هلا داكشي اللي بقى. واو واو. الجامع. ادخل. غادي تصرفات. دايزه دايزه. ولا دايزه الساعة شنو غادي دير؟ نريحو تما شي شوية نتهاوشو. شتا على برا. احسن غدا غادي نضربو هذا النهار ان شاء الله. كفته ديال الزايدة، خبيز وناضه، كفته بلا البيض. الحمد لله ما تهرسوليش. الشيف موحى. السلام. السلام. هادي 10 د الليل، 26 مارس، النهار الثالث من التراجي ديالنا. دابا راني في احولي، مناجم احولي. تليفون بجوج طفاو، هذا 1%. ni réseau ni ضو ni حتى شي حاجة. الشتا دابا خايف غير في ال retour نلقى الطريق مقطوعة. معرفتش غدا واش نمشي غير لميدلت نبات ولا نبدل الوجهة ونمشي جبل العياشي. شحال هادي ما عشت هاد ال feeling هذا. داكشي علاش قلت ضروري نسجلو باش نبقى عاقل عليه. كتنفصل نهائيا على العالم. التليفون ما كيبقاش، ال réseau ما كاينش، بوحديتك. هو feeling خايب صراحة، ماشي زوين. ما فياش الناس باش غادي ننعس ونفيق باش نمشي دغيا، ولكن ضروري ما تجربها مرة في حياتك. لابس تيشيرت الصهد. ما كاين ما يدار. كون جبت معايا شي كتاب، غلطت ولا نسيت، ماشي مشكل. هذا ما كان بالنسبة لهذا النهار. تصبحوا على خير. صباح الخير. الشتا مبغاش تحبس الليل كامل. يلا جمعت ال paquetage في وسط الشتا، ما عندناش حل، غنمشيو في هاد الشتا. ولكن ضروري كاين l'imperméable. الصاد ما تكونش الطريق مقطوعة. شوفوا. Nobody's here. Anyone? L'étape الاولى دازت على خير. دابا l'étape الثانية هي اصعب étape، كاين الشعابي والله يستر وصافي. ايش كانت هاي؟ ايش دويت؟ هذه غير البديه. What the fuck? What the fuck? What are you doing? بسم الله. Look at this mob. يلا let's go. وقفنا نرتاحو شي شوية، فطروا، تحبس الشتا ونتحركوا. وصلنا بسلام. الموتور هنا، ندير واحد الفطور خفيف ونكملو الطريق ان شاء الله. ما عرفتش صراحة الوجه انا براسي.